عادلت قيمته الذهب والألماس. باع البعض أراضيهم مقابله. نشبت من أجله الحروب والمعارك. استخدم كعملة نقدية نفيسة. ومشى المهاتما غاندي من أجله 24 يوما متواصلة. وأغنى رجل في التاريخ كان يتاجر به. صدق أو لا تصدق، لكننا نتحدث عن الملح، فتعال نخبرك بالتفاصيل. الذهب مقابل الملح. كان الملح وما يزال مادة ضرورية لجسم الإنسان، وبينما هو من أرخص المواد عالميا وأكثرها توافرا، إلا أنه في العصور القديمة كان عكس ذلك تماما، خاصة قبل أن تخترع البشرية وسيلة تبخير مياه البحار لتحصل على الملح، إذ لم يكن موجودا إلا الملح الصخري، وكان يستخرج كالذهب من جوف الجبال، لكنه أيامها كان أغلى من الذهب، فالحاجة إليه كانت أكبر، لأنه كان يستهلك باستمرار ولصعوبة الحصول عليه، إذ كانت هناك أيضا مشكلة تتمثل في أن مثل هذا العنصر الضخم والمهم يكلف أكثر عند نقله بكميات كبيرة، مما ينتج عنه زيادة في سعره، ونتيجة لذلك غالبا ما يتم استبدال الملح بمسحوق الذهب، وأحيانا بسلع أخرى في المناطق النائية، كما تم استخدام قطع صغيرة من الملح كعملة نقدية في بعض المعاملات التجارية، حتى أن المستوطنين القادمين من أوروبا اشتروا من الهنود الحمر قطع أراضٍ مليئة بمعدن الذهب بأكياس من الملح. وفي القرن السادس عشر الميلادي كان كل من يسيطر على تجارة الملح يتحكم أيضا بتجارة الذهب، إذ كان كلاهما من الركائز الاقتصادية الرئيسية للإمبراطوريات المختلفة غرب إفريقيا. كانت مناجم الملح في إيدجيل في الصحراء مصدرا شهيرا للملح. أيضا احتكرت إمبراطورية غانا تجارة الملح في القرن السادس عشر إلى الثالث عشر الميلادي، وسيطر بربرس نهاجه على مناجم الملح في أوليل وتغازة في القرن العاشر، ونشطت هذه التجارة كذلك مع إمبراطورية مالي. وفي مدن المعادن الصحراوية مثل تغازة كان الملح سلعة وفيرة جدا، حتى أن ألواح الملح الصخري استخدمت في بناء المنازل. غاندي يحرر الهند بالملح. عام 1858 تمكنت أساطيل بريطانيا العظمى من إخضاع شبه القارة الهندية ووضعها تحت سلطة حكمها الاستعماري. ومن أبرز القوانين التي استغلت بها بريطانيا الهنود فرض قانون احتكار استخراج الملح وبيعه، وفرضت ضريبة على استهلاك الملح، وعقوبة بالسجن على كل من يخالف القانون. ليطلق المهاتما غاندي ردا على الاستعمار البريطاني مسيرة سميت مسيرة الملح، قاد فيها غاندي جموعا حاشدة من مدينة أحمد أباد وسط الهند، متجها نحو مدينة داندي على ساحل بحر العرب، قاطعا مسافة 400 كيلومترا خلال 24 يوما، لا للترويح أو الصيد بل من أجل الملح. ورافق غاندي العشرات من تلامذته ومريديه من مختلف المناطق والمشارب، لتشكل هذه المسيرة مفصلا هاما وحلقة قوية في تاريخ الهند. فحين وصلت المسيرة وجهتها قبض غاندي حفنة من ملح البحر وقذفها في الهواء، مطلقا شعاره الخالد: أيها الهنود اصنعوا الملح، فقد تكسر القبضة التي تحمل الملح، لكن هذا الملح لن يستسلم طواعية. لتكتب تلك اللحظة بداية انحسار الاستعمار البريطاني عن الهند. أكثر ما يثير الاستغراب والصدمة أن أغنى أغنياء البشرية مانسا موسى الأول، وهو ملك إفريقي مسلم عاش في القرون الوسطى، ويعد أغنى رجل في التاريخ حتى اليوم، بناء على دراسة أعدها ونشرها موقع سيليبري نتورث ويب سايت. ولم يمتلك بنوكا أو آبار نفط، بل كان مجرد تاجر ملح. فهل كنت تتخيل يوما أن هذه الذرات البيضاء كانت لها تلك القيمة التاريخية قديما؟ وما رأيك بحال الملح بين الحاضر والماضي؟